Voilà، ها خوتي هنايا ها البلاطو تاعنا طاب هنا، ها تحمر. ماش باغي نخليه حتى يحمر يحمر، واحد ياكله يابس. Voilà، ها voilà، ان شاء الله يعجبكم حبيباتي، وحاجه خفيفة ظريفة، غداء خفيف ظريف. Voilà، ان شاء الله يعجبكم. ديروا لنا j'aime، ما تنساوناش ب j'aime. بسلام عليكم وللملتقى ان شاء الله. استودعكم الله وحفظه والى اللقاء. السلام عليكم. السلام حبيباتي، السلام تاعكم دايرين. هنا وصفه خفيفة ظريفة حبيباتي. هنا فورت البطاطا، درت لها الثوم، درت لها المعدنوس، درت لها الزيت الزيتون. هنا حباباتي، هنا في هاد الجهة الزوجة من هاد الجهة هنايا فورت ثاني هنايا la carotte، فورت الدجاج كان عندي congelé، فورته حباباتي. هنا كما كنتو تشوفوا انايا غادي ندير فيه فتيته نتاع، راه déjà مفور بالملحه باش ما يجيكمش صامته. نزيد عليه فتيته ملح هنايا، نزيد عليه شوية بابريكا هنايا كما كنتو تشوفوا، شوية بابريكا هنا، نزيد عليه شوية سكنجبير هنايا، سكنجبير هنا تاني شويه، نزيد عليه شوية la poudre de هنا تاع الثوم، هنا الثوم بودره راني دايرة هنا frais، راني دايرة هنا الثوم هنايا frais. هنا ندير غير باش يمد لي هذاك le goût، même goût كيما هذا. هنا حباباتي نخلط انا هنايا كامل الاخر كيف كيما كنتو تشوفوا، نخلطهم كيما هكا، ما تخافوش حتى حاجة ما تكسر. هنا كاين غير الكروطه والدجاج. Donc هنايا نخلط كامل هذوك les ingrédients اللي درناهم، puisque هنا درت انايا القزبر. انا هنايا ندير شوية شوية تاع زعتر هنايا، اي شوية، parce que راني دايرة القزبر هنا باش يمد ليا presque le même goût. Voilà، هنا ندير كيما هكذا حباباتي، كيما كنتو تشوفوا. هنا نجي من هاد الجهة هنايا، نجي من هاد الجهة في البلاطو ديالي ندير هكذا. هاد البطاطا تاعي راهي فايضه، نجي ندير هنا حبيبات كروطه هنا كيما كنتو تشوفوا، ندير وحبيبات كروطه منا هكذا، ندير حبيبات كروطه. ندير انا هنايا الدجاج نتاعي، ندير هنا الدجاج تاعي، هذا ما بقى لي الدجاج درته، قلت نديره هنا هكا. ندير الدجاج تاعي هنايا كيما كنتو تشوفوا، ندير الدجاج تاعي هكا كيما كنتو تشوفوا. نزيد ندير la carotte، حبيبات la carotte اللي بقاو لي هنايا، نزيد ندير حبيبات la carotte تاني اللي قعدوا لي كامل هنا كيما هنا. ندير هذه ثاني، نديرهم هنايا في هذه الجهة هكذا. Déjà راهم طايبين، راهم طايبين، la carotte ديالي راهي طايبه حبيباتي. ندير كيما هكا وندير هذا الفخذ هذا اللي قعد لي، نديرو كيما هكا ونكملو ب la carotte نتاعي هنايا هكا حبيباتي، باش ندير منظر شباب ويجيني البلاطو ديالي كامل كيما هكا. ونزيد عليه فتيته زيت زيتون. هذا déjà راني الزيت déjà راني دايرة حباباتي في الاول مع البطاطا. Voilà، كيما كنتو تشوفوا هذا فطور خفيف ظريف خوتي حباباتي. كندير لكم هكا باش تشوفوا مليح ال plateau. Voilà، نزيد عليهم فتيته زيت زيتون انا منا كيما كنتو تشوفوا فوق اللحم هذا، parce que الزيت غير اللحم اللي ما درتلوش هنايا زيت زيتون. Voilà هكا حباباتي، ونردو لل four يحمر، نرده لل four ان شاء الله حباباتي. كي يحمر لي حباباتي راني نوريه لكم كيفاش جا غادي نوريه لكم من بعد كيفاش جا الا ما حطيتهش في الفيديو. Voilà حبيباتي، هكا حنايا غادي نديره يسخن، نديره يحمر، غادي نرده لل four. فطور خفيف يشهي مفيد كما نقولوا حنايا، يعني فوائد تاعه كروطه، اللحم، البطاطا، درنا فيه كامل هاد التوابل اللي درناهم كامل. واش درنا فيهم؟ درنا فيهم الثوم، درنا فيهم الفلفل الاكحل، الملح، الزعتر، البابريكا وسكنجبير. Voilà، انا نقول لكم ها هما الحباباتي، هذا هو الفطور تاعنا تاع اليوم. نتلاقاو ان شاء الله كي نوريه لكم ان شاء الله كيفاش يحمر. الا ما وريته لكمش في الفيديو غادي نديره لكم في الاخر تاعنا باش تشوفوه ان شاء الله باذن الله العلي الكريم. بسلام عليكم. Voilà، ها خوتي هنايا ها البلاطو تاعنا طاب هنا، ها تحمر. السلام عليكم ولمولده والى اللقاء.